अस्सलामुअलैकुम सामीन। 19 जुमादुल उखरा है, 12 जनवरी है। सोशल इंडिया न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। आज की खबरों की शुरुआत दारुल उलूम अल रशीदिया इस्लामिक यूनिवर्सिटी केरला के तलबा की मश्क और वहीं के शोबा तजवीज़ व क़िराअत के उस्ताद की तिलावत से की जा रही है। दरअसल ये शेख नजीबुल्लाह इरफानी सुम्मा साक़िबी हफ़िज़हुल्लाह जो क़िराअत सबा व अशरा का हामिल हैं, उन्होंने अपने सामने पढ़ने वाले तलबा को मश्क कराई है। उसी से हम आज की खबरों की शुरुआत कर रहे हैं। माशाल्लाह शेख मौसूफ ने आखिर में कमाल दर्जे का लहजा इख्तियार किया है। ये एक नमूने की मश्क है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिलजामिअतिल इस्लामिया दारुल उलूम अर रशीदिया इस्लामिक यूनिवर्सिटी केरला। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला उक़सिमु बिहाज़ल बलदि व अन्त हिल्लुम बिहाज़ल बलद। ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن ألم نجعل له عينين. ولسانا وشفتين. وهديناه النجدين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أقسم بهذا البلد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة فلقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة
مسكينا ذا متربة يتيما أو مسكينا ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر. بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. إن
ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر هي حتى مطلع الفجر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم